دكتور مهاتير محمد هكذا تخلصت من السعال. بدأ كل شيء في عام 2002 عندما أعلن الدكتور مهاتير محمد رئيس وزراء ماليزيا آنذاك خلال خطابه الرئيسي في مؤتمر التكنولوجيا الحيوية الدولي في كوالالمبور أنه وجد أخيرا علاجا للسعال المزمن الذي ابتلى به لسنوات عديدة، وهو فطر الحليب النمر، ويعتبر تايجر ميلك مشروم من قبل المجتمعات المحلية الكنز الوطني الماليزي لما له من فوائد طبية علاجية استخدم عبر 4 قرون في علاج مشاكل الجهاز التنفسي ودعم المناعة. كانت النساء الماليزيات والصينيات يطحن فطر حليب النمور بعد تجفيفه ويتم إعطاءه للأطفال كلما أصيبوا بالسعال أو البرد أو الحمى. ينمو فطر حليب النمور في الغابات المطيرة بشكل انفرادي ونادر في جنوب شرق آسيا وجزء من أستراليا وشرق أفريقيا، حيث يتم زراعته باستخدام تقنية زراعية في بيئة معقمة تحت رقابة الخبراء للمحافظة على مركباته الحيوية. ملاحظة: هذا الشراب لا يمنعك من الرعاية الصحية. الانضمام إلى شركة DXN والحصول على رقم عضوية مدى الحياة، التواصل معنا.